واللي راه خاصو bahut شباب وبسومه شابه، la promotion راح تبدا في هذه دقيقة ونص. عندنا premier modèle كيما راكم تشوفوا، مرفوده على الارض، quatre tiroirs، deux porte-panneaux، تحفة فنية ما شاء الله ودبابه زيد تبع. وهذا في la couleur beige، المراية تاعو ovale، دير capture d'écran وابعث. وهذوما الكبار اللي رايحين تشوفوهم تاع la pierre، قرب لهم يتمتعوا. قلت لكم خامتنا l'affaire، راهي كاينه l'affaire، زيد تبع. bahut تزيري بعقلية تاع l'importation، مرفوده على الارض، quatre portes، يجي فيه trois tiroirs. احكي لي على la quincaillerie، كامل panneaux، يشوف لي المراية تاعو، زيد شوف هذا. وهذا الموديل ضربه ربي يبارك، كيما راكم تشوفوا بلا les codes dorés، la quincaillerie الشابه، le motif الباهي. واحكي لي على هذه اللقطة، تعجبني بزاف، زيد تبع. وربي يبارك على هذا الموديل وهذا ال motif خاوتنا وهذه الخدمة الشابة. هنا les tiroirs بال galaxy noir encadré كامل ب le bois hêtre، حاجة ما شاء الله simple بزاف وقوه، ربي يبارك. كاين موديل موراها تحفة، تبع. معليش انت دوكا شوف بغرضك وعاود la vidéo ودير capture d'écran. اتمتع لي الان بالموديل هذا، شوف لي هنا هذيك الضفيره، شوف لي ال verre galaxy noir، شوف لي هذاك ال motif، وشوف لي المراية الكبيرة ما شاء الله. تحطه في ال couloir، في الصالون، وين تحطه يجي ما شاء الله. مازالوا كاينين les modèles، تبع. شفنا ال marron، شفنا الباج، شفنا ال wengé وال blanc ما كاش. هاوليكم واحد تاع appartement صغير وصالون متحوف، 1 متر 60، blanc خاوتنا، deux portes ouvrantes، trois portes ouvrantes و un tiroir بال télescope، قاعدة زجاجيه، تحفة تحفه، ربي يبارك.